السلام عليكم الله ما تيره هود يا سراقة وهذا قريد هاي ترى كسرار حرفين أيهم هود كسرى تعرف مودة يعني إمبراطور يعني أقوى دولة في العالم تميبت سراقة بيشش نولا قد هذا على هذا اللي كده هوديان تو نبي أبو بكر هذا سراقة كها وصل المودة اللي كده تو أبو بكر رضي الله عنه اللي كيره ديه سراقة زي كده رسول صلى الله عليه وسلم زمانه گزری گیوگی تو ابو بکر زمان اشید ابو بکر زمانه گزری گیوگی عمر بن خطاب زمان اشید عمر بن خطاب زمان مده بیشی دشکل فتاو زلگی يعني فتوحات بیشی زلگی فارس فتاگوری فلی يعني لیدر ইবারহাত মধ্যে কিসরার গিয়া দেশ বাঁগি তো কিসরার হারিয়ান আনিয়রে عمر بن خطاب ردي تو عمر بن خطاب رزهون دي عمر بن خطاب من بارتولير خطبة هور الله الشكر يا غورر بعدين ها ديوره هبته أين سراقة هوده سراقة ري ما تانو هده سراقة تايمي بموده يعني بوشو گيوگي تو سراقة شيء يرو هده دور هده إن هده تم نصيبت كسرات هر ترى الله النبي وعده بالجليان سراقة گزر هذا صدق رسول الله صدق خليل الله صدق يعني من جد كشيء تو الله النبي سبحان الله وعده قجة الله النبي دنيا تفرع يوجي الله النبي هو فردكي ويزي بدين قالت تو حوار ورا خطانه تهرر كسي بنترد فرع فيلر إن شاء الله بوزيف جبولي راشا قرير دمتم في رعاية الله